أجمعين. بداية نتوجه بجزيل الشكر لهذه الجموع التي حضرت أولى ندوات كتلة الأغلبية التي ستنطلق من الدائرة الخامسة وتنتهي في جميع دوائر الكويت بإذن الله. هذه الندوة ليست باستثنائية فقط، بل سيعقبها ندوات كثيرة سيقوم بها نواب الأغلبية من خلال هذه الندوات بطرح أفكارهم والأهداف التي دعت إلى مقاطعة هذه الانتخابات وما أشبه اليوم بالبارحة. بداية من الكويت نتوجه تحية إجلال وإكرام إلى الشعب السوري الحر، هذا الشعب الذي يواجه صهاينة وللأسف من يدعون على أنفسهم مسلمين. وبداية يتقدم الدكتور خالد الشخير مشكورا، فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في البداية أود أن أبين نقطة مهمة جدا تحاول السلطة الترويج لها في الفترة السابقة، إن الصراع اللي قاعد يصير في الكويت هو بين الأغلبية والسلطة أو بين المعارضة والسلطة، لكن الحقيقة اللي يجب أن يدركها الجميع أن الصراع اللي قاعد يصير هو صراع شعب ضد السلطة. اليوم السلطة قاعد تحاول تضرب المعارضة بما فيها كتلة الأغلبية، وأنهم أطلقوا الإعلام الفاسد وتكلموا، لكن اليوم ردت عليهم الأغلبية. وللأسف الضرب مو بس من السلطة، الضرب من البعض من يدعي أنه ليس بخندق السلطة، ولكن حقيقة الأمر هو في خندق السلطة. لما يتكلم ويتهجم على المعارضة، يقول هذه المعارضة لم تقدم مشروع، هذه المعارضة متمسكة بالكراسي. ردت المعارضة، ما في معارضة بتاريخ الكويت السياسي توجه خطاب شديد اللهجة إلى رئيس الدولة. ارجعوا للتاريخ، أي معارضة كانت في الكويت وجهت رسالة شديدة اللهجة لرئيس الدولة؟ معارضة نص شبابها ونوابها عليهم قضايا، معارضة ما نزلت وانتم تدركون والشعب الكويتي يعلم ان لو اي واحد من كتلة المعارضة يقول ينزل انتخابات شنو راح تقدم له السلطة من تسهيلات. لذلك نحن متمسكون بموقفنا المبدئي اللي ما راح نتزحزح عنه، اللي ندرك اللي ندرك ان هذا الموقف مو موقفنا بس، هذا موقفنا وموقفكم، موقف الشعب الكويتي أجمع. وأنا أقول رسالة بسيطة أوجهها لمن شارك في الانتخابات السابقة. قالوا لكم أن شاركوا بالانتخابات وطلعت ناس في السلطة على أعلى المستويات وقالت أن هذا المجلس في 3 شهور راح ينجز إنجازات عظيمة، و6 شهور شفتوا إنجازات المجلس. وأقول رسالة كذلك وهمسة في الإذن لبعض من قاطع الانتخابات السابقة والآن يراود أو يفكر أن يشارك. أقول له شو اللي تغير؟ شو اللي تغير في الموضوع حتى تشارك؟ طلع مرسوم ضرورة، تحصل المرسوم، نعرف حنا المصدر واحد. قناعة الشعب الكويتي الداخلية ما يحتاج تطلع حكم محكمة ولا غيره، حنا عندنا قناعة راسخة أن النظام الانتخابي لا يجوز العبث فيه، هذا حق للسلطة التشريعية. أي تحايل أو تزيين
لهذا العبث غير مقبول. حتى إن قلت هناك أحكام من المحكمة الدستورية، هذا قناعة أصبحت عند الشعب الكويتي، غير ذلك غير مقبول. وأنا أقول حق الناس اللي قاطعوا الانتخابات في 1/12 واليوم يفكرون أنهم يشاركون. حنا سنة كاملة طلعنا انطقينا وانضربنا في المطاعات، عيالنا في السجون. ليش كل هذا؟ ما كنا بعد المرسوم نقعد في بيوتنا ونروح نطعن في المحكمة الدستورية وننتظر القرار. اللي قاعد يتحجج بحكم المحكمة الدستورية كان قاعد في بيتك وما طلعت وما شاركت في الحراك على مدى سنة وقدمت طعن للمحكمة الدستورية، وبعد ذلك تقبل في حكم المحكمة الدستورية. لكن حنا اليوم نقبل بقناعاتنا، ما نقبل بغير ذلك، قناعاتنا المترسخة. كابو يعطيك الخير كابو. واقول لهم بيت للاخوان المترددين، انا اخوف ما اخاف ان ينطبق عليكم بيت الشاعر: اصبحت مثل معايد القريتين، اصبحت مثل معايد القريتين، لا صاد خير ولا سلم من ملامه. انت اليوم اقنع نفسك من داخل، لا تسوق مسببات غير منطقية. لا تقول والله اليوم الحكم المحكمة الدستورية وغير ذلك. حكم المحكمة الدستورية لنا ملاحظات عليه وراح نقولها. حنا اليوم لازم نتكلم صوت عالي. هناك تساؤلات، والمحكمة الدستورية على المحك والقضاء على المحك. وآخر مهزلة صارت اليوم، عبد الحميد دشتي يتقدم بطلب تفسير ويسحب طلب التفسير. هذا ضحك. اللي يبي يطوع مؤسسات الدولة ليفرض دولة المشي، خلينا نقول له معصي. واقرأ التاريخ جيدا. تحاول أن تسخر القضاء وغير القضاء لصالحك، لا. وإحنا نسأل المحكمة الدستورية سؤال منطقي. اليوم مبررات مرسوم الضرورة هي نفسها ردود المحكمة الدستورية للتأكيد على دستورية الصوت الواحد، تقريبا نفس المبررات. لكن أنا في مبررات المرسوم الضرورة ممكن ألتمس عذر، أقول لأن مرسوم الضرورة طلع بمبررات اللي هي الحفاظ على الوحدة الوطنية وحقوق الأقليات. نقول لا، ممكن نقبل مبرراته لأن ما تم تطبيق هذا الصوت الواحد. لكن المصيبة أن حكم المحكمة الدستورية يجي يأكد بعد 6 شهور. يعني لما طلع المرسوم ما كانت نتائج الصوت الواحد، ما كانت نتائج انتخابات الصوت الواحد واضحة لنا. لكن لما جاء حكم المحكمة الدستورية بعد 6 شهور كانت واضحة الأسباب. لما يتكلمون عن الحفاظ على الوحدة الوطنية، أي وحدة وطنية؟ ونتكلم بصوت واضح. اليوم من يدعو للمشاركة بالانتخابات من أبناء الكويت من الطائفة السنية ايش قاعد يقولون؟ قاعد يقولون لا تخلونا للشيعة، وهذه حقيقة. عدل كلامي ولا مو عدل؟ قاعد يقولون لا نخليها للشيعة، والشيعة الآن يقول لازم نرجع كراسينا، والقبائل يقولون لازم نرجع كراسينا. وصار تفسير المحكمة الدستورية غلط بغلط. اليوم الوحدة الوطنية تضرب من خلال مرسوم الضرر، لذلك لن نقبل. احنا اليوم رفضنا مرسوم الضرورة من رئيس الدولة، ولا نقبل كذلك من المحكمة الدستورية تعطي صبغة شرعية للتفرد بالقرار. وأنا أقول كذلك بعد للإخوان اللي قاعد يروجون لقضية المشاركة، اللي قاعد يستشهدون في مثال أو في مثال اينشتاين لما عرف الغباء. يقول الغباء هو أن تفعل الشيء مرتين بنفس الطريقة وتنتظر نتائج مختلفة. أنا أقول الكلام هذا ما يوجه لنا، الكلام هذا المثال هذا يوجه للحكومة، لأن المعطيات أو التجربة اللي صارت في الصوت الواحد رد الشعب الكويتي بضاعتهم لهم، ما قدروا يقبلون بوجود هذا المجلس. لذلك هذا المثال لا يقع على المعارضة والمقاطعة، يقع على المشاركة. لما نتكلم اليوم عن المحكمة الدستورية، أنا بسأل سؤال:
شنو دور المحكمة الدستورية أو شنو موقف المحكمة الدستورية والقضاء بشكل عام من التسريبات اللي طلعت على الحكم القضائي. اليوم أنا إذا بعرف أي حكم قضائي أتابع أحمد الجار الله بصراحة. أي حكم قضائي في الكويت أتابع أحمد الجار الله شنو يقول وشنو يكتب، لأن أحمد الجار الله قاعد يكتب الأحكام القضائية قبل 3 شهور 4 شهور. لما يقولون كذلك احترموا قرار المحكمة الدستورية. المحكمة الدستورية مو بس تنظر في الطلبات، لا، اللي ما احترم المحكمة الدستورية الحكومة لما قدمت طلب بخصوص قانون 42 على 2006 وحصنت هذا القانون. هني التلاعب. يجب أن يكون لرجال القضاء دور واضح، إن السلطة قاعد تستخدم القضاء في تمثيلية سخيفة زهق منها الشعب الكويتي. لذلك هناك تساؤلات كثيرة وأنا أطرحها وأتمنى ألقى لها إجابة. رئيس المحكمة الدستورية المستشار الفاضل لماذا لم يكن في محكمة التي نظرت في دستورية الصوت الواحد؟ وهو أقدم رجل في القضاء، وهذا الموضوع كان يهم الشعب الكويتي ومفترق طرق. لماذا المرشد لم يكن عضو في هذه اللجنة؟ والسؤال المنطقي الآخر، لماذا خرج عادل بورسلي المستشار وهو كان حاضر جلسات المرافعة لكن جلسة الحكم انسحب؟ هذا تساؤل يطرح أي مواطن كويتي. ايش قاعد يصير في المحكمة الدستورية؟ شنو اللي قاعد يصير؟ الناس اليوم تسولف في دواوينها الخاصة وتتكلم، ثقوا بالله إذا ما أصلحت الأمور الناس تطلع تتكلم بالشارع. لماذا نقاطع؟ أنا أقول السؤال المنطقي مو لماذا نقاطع، السؤال المنطقي لماذا نشارك. السؤال المنطقي لماذا نشارك؟ حنا نقاطع لأن نرفض الحكم الفردي باختصار. اليوم مرسوم الضرر، مرسوم الصوت الواحد هو نموذج للحكم الفردي. احنا ما عندنا مشكلة ترى مع الصوت ولا الصوتين ولا الثلاثة، حنا مشكلة منو اللي يشرع، من اللي تدخل في النظام الانتخابي. وثقوا بالله إذا سكتنا عن هذا التجاوز والله بالله يلعبون في الكويت لعب. لذلك لن نقبل، وحنا مستمرين ما نقبل أن يكتب التاريخ في يوم من الأيام وكلكم يعرف شنو صار في 90 اللي نزلوا انتخابات الوطني لهذه اللحظة وهم يعيرون بدخولهم انتخابات. حنا ما نقبل كذلك ان ابنائنا واحفادنا، ولا نقبل ان التاريخ يكتب اننا خضنا هذه الانتخابات، انتخابات الصوت الواحد، انتخابات التفرد، انتخابات الحكم الفردي. لذلك نحن مستمرون في حراكنا ومقاطعتنا. والبعض يسأل يقول بعد المقاطعة شنو الحل؟ انتوا الحين حنا ما عندنا مشكلة بنقاطع، بعد المقاطعة شنو؟ أنا أقول إن مستمرين في المقاطعة وراح ننزل للشارع ونحمل معنا التعديلات الدستورية والإصلاحات حتى على القضاء. راح ننزل للشارع وما راح نقاطع ونقعد في بيوتنا، راح نواصل. وأنا أعطيكم نقطة مهمة جدا، إن عمر الإصلاحات السياسية في الكويت وغير الكويت لا تفرض الإصلاحات السياسية إلا من خلال الشارع. وهناك مثال بسيط، لما أحكموا السيطرة على مجلس 2009 إيش كانوا يقولون؟ لما كانت عندهم أغلبية في مجلس 2009 كانوا يقولون أي شيء عندك تفضل روح استجوب، رجاء لا تطلعون برا ساحة إرادة، في برلمان عندك فعل أدواتك الدستورية. قالوا الكلام هذا لأن عندهم أغلبية، لكن في النهاية من اللي فرض إرادة الشعب؟
أقلية مجلس 2009 ولا فرضت إرادة الشعب من الشارع. طلع الشعب الكويتي فوق 100,000 في ساحة إرادة، وفرضوا إرادتهم على أكبر راس في البلد، لأن في الكويت لا إرادة إلا إرادة الأمة. اصحوا يا أسرة يا حاكمة، اصحوا وشوفوا ايش قاعد يصير في البلد. احنا ما راح نقبل اللي تكرر في 90 لما غيبت إرادة الأمة وجبتوا مجلس صوري وقلتوا سحابة صيف راحت الكويت. لن نقبل باللي يصير، ما راح نقبل ان تغيب إرادة الأمة. وانا اقول لكم انتم مسائلين امام الله، اقسم بالله اذا قعدتوا في بيوتكم لسيناريو 90 يتكرر وما راح ينفعهم صفاء ونبيل. لذلك لا تقعدون في بيوتكم. القضية ما هي قضية كرسي فلان او فلان، القضية قضية بلد، وانتم قاعد تشوفون الوضع الاقليمي. اذا قعدتوا في بيوتكم راح تروح الديرة. وانا اقول لابناء الاسرة، لكل ابناء الاسرة، شوفوا دول الخليج، شوفوا الوطن العربي، الكل يذهب باتجاه الديمقراطية، وحنا اول دولة ديمقراطية نذهب باتجاه المشيخة. الشعب الكويتي واعي، صبر لفترة معينة عشان تصلحون خطاكم، لكن في النهاية لن نقبل بالحكم الفردي، في النهاية لن نقبل الكويت تضيع، في النهاية ما راح نقعد في بيوتنا، راح نواصل حراكنا في الشارع. واللي يقول خلاص هذا أمر واقع تحصل المرسوم، تبوا تسوون شيء دشوا الانتخابات وصلحوا. وأنا أقول الكلام هذا للشعب الكويتي وتحديدا المتدينين منهم، دعاة طاعة ولي الأمر. قدمنا في مجلس المبطل الأول 44 نائب مشروع بقانون تغليظ العقوبة للمسيء للذات الإلهية وللرسول صلى الله عليه وسلم، ورد الأمير. الآن لو نوصل 44 نائب، لو نوصل 55، خيار الإبطال موجود وخيار الحل موجود، ولكن الشعب عنده خيار، عنده بعد إرادة الله سبحانه وتعالى نفرض إرادتنا بالشارع ونفرض إرادتنا بتلاحمنا. والله يضربونكم، يفرقون، مو بس قبل قاعد نقول يضربون الطائفة الشيعية بالسنية والحضر البدو، قسم بالله راح يضربون القبيلة بين بعضها، وراح يضربون العوائل. فما راح نسكت، راح ننزل للشارع ونفرض إرادة الشعب الكويتي ونصحح مسار إذا الأسرة ما تحركت ووقفت هذا العبث. الشعب الكويتي بعد الله سبحانه وتعالى هو من يوقف هذا العبث. وفي الختام أسأل الله أن يحفظ الكويت وشعبها من كل مكروه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.